سيادنا السلام عليكم. وفجاة مجموعة من المغاربة ولاو عاطفيين والريح اللي جاي يديهم. شفت بزاف ديال les pages، بزاف ديال الصفحات، بزاف ديال المؤثرين كيوجهوا واحد الدعوة للناس باش انهم يقاطعوا هذا السيد ويديروا له الغاء متابعه ويسينياليوه وشي عجب كحل. علاش؟ لانه غادي للجزائر. شو على مستوى بغيتونا نوصلوا ليه؟ حنا راه ماشي هما هادوك. شوف، حنا شعب مغربي، حنا من المفروض على اننا نكونوا عقلاء ونتصرفوا بالعقل ونحيدوا داك العاطفه، نتصوروا، نشوفوا النظرة كما كيشوفها الاخر، فهمتيني؟ دابا حنا كنشوفوا المسالة من باب ان راه داك السيد يقدر يمشي للجزائر في رمضان، مجموعة من المنتجات المغربية تعرض في الجزائر على اساس انها جزائرية وهي في الاصل مغربيه، ولكن هما ما كيشوفوهاش هكا. راه شي ناس ما كيشوفوهاش بحال هكا. الا شفتوا دابا العناوين والباجات عندهم شاهد حقد وكراهية المغرب تجاه الجزائر، ما بغاوش المؤثر يجي باش ما يكشف على الحقيقة. شي حماق راه ما يدخلكمش للعقل. فمن المفروض على اننا نتصرفوا بالعقل وما نوصلوش لذاك المستوى اللي باغيين حنا نوصلوه، فهمتيني؟ حنا ما كنتصرفوش بداك الطريقة. فداك السيد يمشي للجزائر، يمشي لتونس، يمشي، هو راه في الاخير راه سعودي، راه ما فهمتيني، راه كينتمي لواحد الدولة اخرى، ما هو مغربي ما هو جزائري. داك السيد كيسافر، بغى يصور في المغرب يصور، بغى يجيب التفاعل، سيدي الله يسهل عليه غير يجيب التفاعل. راه حنا الثقافة ديالنا معروفة فين ما مشيتي، اللباس ديالنا معروف فين ما مشيتي، الاكل ديالنا معروف فين ما مشيتي. شنو دابا انت مثلا فرضا مشى للجزائر، شنو غادي يصور؟ غيصور شباكيه، وشباكيه معروف على انه مغربي. غيصور الطاجين، طاجين معروف على انه في مغربي. غيصور الزميته، الزميته معروف على انها مغربية. يعني الاخوان شوف، ما نوصلوش لذاك المستوى ديال الانحطاط ديال حقاش شد عليا نقطع عليك. شوف، بغى يمشي يصور يمشي يصور. وواحد المسالة الاخوان خصنا نفهموها، حنا راه ماشي حنا ما محتاجينش داك المؤثرين ديال العرب على انهم يبينوا المغرب انه زوين. المغرب راه زوين، هذه راه خصك تفتخر بها. الثقافة ديال المغرب راه معروفة في العالم كامل، راه هما اللي في حاجة لينا، فهمتيني؟ دابا راه شفتوا التوجه ديال مجموعة من صناع المحتوى في الدول العربية ومن غير العربيه، يعني حتى في دول اجنبية، ولاو كيتارجيتيو المغاربه، ولاو كيستهدفوا المغاربه، لان عارفين على ان المغاربة واحد الشعب حنين كيتفاعل شوية النشاط شوية كذا. المغاربة داوين على راسهم، فهمتيني؟ فيمشي للجزائر، يمشي لمصر، يمشي يصور شنو ما بغى، سوقو هذاك. راه داك صناع المحتوى هما اللي في حاجة لينا. راه فاش جا المغرب راه ماشي درنا داكشي فابور، راه تا هو استافد منا، دا متابعين، دا فلوس، دا هادي، في نفس الوقت كندير لينا اشهار الله يجازيه بخير، صور داكشي اللي مزيان، صافي يمشي للجزائر. ما فيها باس سيدي، حتى حنا نشوفوا هاد الجزائر شنو فيها، نشوفوا حتى حنا الثقافة الجزائرية ونتعرفوا على الثقافة الجزائرية. وكما هو محقو على انه يمشي للجزائر ويصور داكشي اللي كاين في الجزائر، ولا شفناه كيدير شي حاجة اللي ما هياش، مثلا كيصور شي حاجة مغربية وعلى اساس انها جزائرية، ما حقنا حتى حنا داك الساعة نوضوا ندافعوا على راسنا ونديروا المؤثرين ديالنا داك الساعة يتحركوا ويقولوا على ان داك الحاجة راه ديال المغاربة. فردوا البال الاخوان، لان راه واخا يكون معاك الحق راه شي مرة كتولي تلعب داكشي كيولي يلعب ضدك. راه خصكم تشوفوا العناوين وتشوفوا الراي ديال الاخر شنو كيقول، خصكم تشوفوا العناوين ديال الصفحات العربية وديال الصفحات في الجزائر شنو كيقولوا. راه ماشي مسالة ديال ان حنا كنشوفوها من باب راه ان الثقافة ديالنا كتعرض في الجزائر وداك السيد غيمشي يصور، راه ما كيشوفوهاش من هذا الجانب هذا، راه كيشوفوها مسالة ديال ان المغرب حقا كيهاجم واحد الشخص سعودي. راه خصكم تشوفوا les pages شنو كيقولوا، لانه راه دابا كاينه واحد المحاولة باش يتعزل المغرب، كاينه واحد المحاولة ديال ان المغرب ما يبقى ينتمي حتى شي جهة ويجبد العداوة مع كاع الناس، يجبد العداوة مع مصر، يجبد العداوة مع الافارقة، يجبد العداوة مع السعودية. وحنا ماشي ديال هذا المستوى هذا، وحنا ماشي ديال هذا ال niveau هذا. حضروا شي شوية العقل ديالكم. بغى يمشي للجزائر سيدي يمشي للجزائر ويصور ونشوفوا حتى حنا الثقافة الجزائرية كيفاش دايرة وما فيها باس سيدي. ولكن فاش نشوفوا شي حاجة اللي كتضرنا حنا من حقنا داك الساعة نهضروا وندافعوا على راسنا، يعني تيتزادوا نسميوه. ماشي السيد يلاه نوا باش انه يمشي للجزائر حقاس ما خليه سيدي يمشي يدبر راسو يصور داك الساعة. فالله يجازيكم بخير، كما قلت لكم ردوا البال راه انه كاين واحد المحاولة ديال العزل ديال المغرب، راه باغيين يخلقوا عداوة مع مجموعة من الدول باش المغرب يتعزل في الاخير، ونوليو حنا ديما في حرب مع الجزائر، في حرب مع مصر، في حرب مع تونس، في حرب مع سميتو. حضروا العقل ديالكم، الثقافة ديالنا داويه على راسها، اللباس ديالنا داوي على راسو، معروفين الحمد لله في العالم كامل، وما محتاجينش لشي شخص بس انه يجي يدير لنا الاشهار. راه داك الناس اللي محتاجين لينا، فهمتيني؟ راه المؤثرين اللي محتاجين لينا، وكون ما كانوش لاقيين طرف الخبز في المغرب وما لاقيينش التفاعل في المغرب وما لاقيينش على ان المغرب كيزيد ليهم في المتابعين وسميتو، راه كاع ما يجيو يهضروا علينا. فردوا البال، الله يجازيكم بخير، وما نوصلوش لهذا ال niveau، ما نطيحوش لهذا ال niveau. السلام عليكم.